هون بشوفهم كانوا واضحين. هذا بيطلع بيصير جوا. هذا طلع من هذا المصعد تبع الزوزكي. بدك معاكم للصبح، وين بدكم تطلعوا؟ وين فاتوا؟ فاتر هون. اين البيوت تبعت سوزوكي؟ ايه هون هون عند هذا العمود الازرق؟ ايه بتاع شوفوا البيت نقشة فاتوا. هون. هون فاتوا؟ هون كانوا مبينين لي طبعا. ايوه. دير بالك البنايات يا معلم، البنايات هاي بوشك. شايفهم انا شايفهم. بيستفيدوا عند باسل والله. والله بيستفيدوا عند باسل. نحن شايلين كاميرا شيء؟ شلتها ايه؟ متصورة؟ لا لا كاميرا شو اسمه، كاميرا ثابتة كانت. مراقبة؟ شفتها؟ في الكب هون هذا بيلطوه، بس ما فشروا والله. بدل عن اختهم اذا بلقوه. بيطلع على البرندة وبلش فيه. طول لي بالك هلا بس عم نصور. والله بينضربوا ليك شو واقفين يوسف. لا لا بتحدث صلي على النبي. ليك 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 عم نرقص بفش الباب. بس اختها فرجي. شايل ليك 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 ليك. بس حمص جب الجندلة. عناصر من الجيش تقوم بتكسير منازل وسرقتها وإحراقها بعد ذلك. هاي باب تدمر أخي، هاي باب تدمر ما جاب الجندلة بعد إذنك. امسحوا كله. امسحوا بعد إذنك. هلا ما هلا بتطلع تمسحوا بعد إذنك. من هلا.